الو. والله واهلي كل ما يعرفون يعني بهالموضوع. كذب كذب كذب. راحيل راحيل، والله العظيم كذب، هذا برنامج اجتماعي. احكي يا احكي. خوي كذب، نشكرك على رأيك الطيب ان شاء الله، وهذه تجربه اجتماعية من اليوتيوب وماكو شيء ان شاء الله. اقول لك انا انه احب واحدة مطلقه. شلون شلون؟ انا احب واحدة مطلقه. اي. واهلها دروا بي عندي علاقة وياها، واليوم يعني. ها؟ اهلها دروا ان عندي علاقة وياها البنية. شنو نوعها هاي؟ علاقة حب. علاقة حب، إذا شنو نوعها؟ شلون؟ شنو نوعها؟ شنو نوعها يعني؟ ما فهمت. هي البنية تحبني وانا احبها، واليوم اهلها دروا قالوا اذا ما تتزوجها نجي نكتلك، ولازم اتزوجها انا. صدق؟ والله. احضر هاي المحاضرة واجيك، خوش؟ شلون؟ احضر هاي المحاضرة واجيك. وين اضرب المحاضرة؟ وين انت؟ شو عندك؟ حبيبي هاي تجربة اجتماعية، تجربة اجتماعية هاي. تجربة اجتماعية، ماكو شيء ماكو شيء حبيبتي. تجربة اجتماعية، تجربة اجتماعية هاي حبيبتي، تجربة اجتماعية. تجربة اجتماعية قلت لك هاي، تجربة اجتماعية. اي قناة اجت صورت والله. قناة اجت صورت. هاي قناة. لا ما اريد شيء، هسه شنو تقبل تزوجني اياها لو لا؟ ولك عمي انت هذا حكي هذا؟ هسه شنو الحل؟ البنية حامل من عندي شنو هي؟ انت مو متزوج؟ شو اذا متزوج مرة ثانية اتزوج. مرة ثانية غير عنده شغل، اللي يتزوج مرة ثانية عنده عمل. اشرد وياها ترى. تشرد وياها؟ اي. تشرد وياها؟ خوش. هاي؟ خوش، خايف يدشون بيتي ويقتلوني، ما يهم عادي. يلا ارد وياها. وين انت هسه؟ انت وين؟ بالكلية. خلني اجي لك هسه. والله اريد اشوفه. كذب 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 كذب. يلا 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 bye bye. اقول لك ها. لحد لحدك شو والله. لك هذا خاف مقلب. ها؟ هو يمكن. ايه جواد. شكرا شكرا من ذوقك. ايه تريد تقلد. يلا ابوي، اقول لك ابوي، هاي تجربة اجتماعية من قناة هذا الولد هنا بالجامعة ويانا، شاقة وياك كذا ماكو شيء. لا ابوي شاقة وياك شاقة وياك.